السلام عليكم. غادي نديرو لا بارتي الثانيه لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال لا فاك دو سيونس دو رابا لا بارتي 2 ديال 2015 et 2016 réalisé par رزام. غادي نشوفو ليكزارسيس 2 كما قلت لكم. عندي ليكزارسيس 2 شنو كيقول لك dans un repère galiléen R EX Y Z muni d'une base orthonormée directe IGK et on considère une particule M qui se déplace dans un champ force défini par قال لك F 3x زائد 4y I fois I fois le vecteur unitaire I plus y moins ax fois g vectoriel. قال لك la première question قال لك pour quelle valeur de paramètre A la force F dérive-t-il de l'énergie potentielle OP. La deuxième question, déterminer alors les expressions de EP, ça veut dire l'énergie potentielle. On notera que K la constante d'intégration. Ok, c'est bon. Pour la troisième question, on déduire la valeur du travail O vers A effectué parfait entre le point O 0 0 et A, les coordonnées de A c'est 1, 2, 3. هنا غادي ندوزو لا كوريكسيون. عندي لا دوزيام اكزرسيس شنو كيقول ان اف لي دوني اف كتساوي 3 اكس زائد 4 ايكغيك لو فيكتور اي زائد ايكغيك موان اكس فوا جي. لا بروميير كيستيون شنو قالك هنا اللي كنعرفو هنا في لو كور ديالنا قالك الا كان اف dérivé de l'énergie potentielle, ça veut dire que F est conservative. C'est-à-dire quoi? Le rotationnel de F égale à 0. Et l'alkétie billa F, تساوي 0, c'est une force conservative et exactement et F dérivé de l'énergie potentielle. On peut calculer la rotation rotationnelle de F. كما كتشوفوا لو روتاسيون دو اف عندي هنايا اي جي كا هنا لي ديريفي بارتييل اللي هما ار ديريفي دو اكس لي ديريفي بارتييل دو ايغريك ديريفي دو زد. هنا لي كومبوزون ديال اف هادي لي كومبوزون ديال لي روتاسيونيل هادي لا باز الا ملي كنديرو لو كالكول كنحصلو على هادشي كنديرو لا ديريفي دو اكس ايغريك موان ا اكس moins la dérivée de y 3x زائد 4y الفاكتور دو k. إلا درنا الحساب غادي نلقاو موان a موان 4 فوا k. لا كونديسيون دابا باش نلقاو هاد a شنو غادي نديرو قالك هنايا f dérivé de l'énergie potentielle باش يكون ان f dérivé de potentiel شنو قلنا ان la rotation de f c'est comme 0. Alors, la rotation de f égale à 0, ça veut dire quoi? Ça veut dire peut être f est conservative, la rotation de f nulle vectorielle, c'est-à-dire 1 égale moins 4. Ça veut dire quoi? Ça veut dire moins 4 égale à 0, et 1 radicale moins 4. Donc, la deuxième question. Les expressions de l'énergie potentielle. كما كتعرفوا ان في لو كور لو اف ديريفي دو لو بوتونسييل كيقصد بلا لو فيكتور دو روتاسيون لو فيكتور دو اف ايغال موان غراديون ديال او بي. سيتادير كو عندنا اول حاجه عندنا لو كومبوزون ديال اف ديجا سيتادير كوا c'est-à-dire que f les x égale moins ep la x كديكومبوزي هاد الفيكتور f ديكومبوزينا على جوج كما كتشوفوا هنايا لا ديريفي ديال او بي على الديريفي دو اكس هنا لا ديريفي ديال او بي بارابور y غادي نسميوها ريلاسيون 1 ريلاسيون 2. هادو تري امبورطون غادي نستعملوهم من بعد. هنا باش نحدو او بي غادي نستعملو لا ريلاسيون 1. La relation 1 qui devient أول حاجة if les x كتساوي moins ou p et les x c'est-à-dire quoi
c'est-à-dire EP l'intégrale. كيما كتشوفوا معايا هنايا ان او بي اللي هي لا ديريفي ديال اف في اكس، ولكن هاد او بي سي ان انتغرال، يعني التال الى رجعنا للانتغرال سي في دير او بي سي موان اف لي اكس دي اكس، حيت ان هاد دي اكس الانتغرال شي نكونوا عارفينو صح، تكونوا عارفين كيفاش يعني من لا ديريفي تحولوا للانتغرال. اول حاجه عندنا هاد او بي كتساوي موان لانتيغرال ديال 3 اكس زائد 4 اكريك. هادي سي ان اف لي اكس، الا رجعتو لي دوني غادي تلقاو هذا هي 3 اكس 4 اكريك. غادي نحسبو اش غادي نلقاو. غادي نلقاو الا درنا لانتيغرال عندنا 3 اكس، شنو هي لانتيغرال ديالها؟ هي 3 اكس اس 2 على جوج بلس 4 اكريك اكس. كتشوفوا هنا 4 اكريك راه لا كونستون، ولكن هنا راه لا كونستون بوغ لا كونستون بالنسبه لهاد دي اكس. يعني غادي نكتب كوم سا، يعني او بي ناقص 3 اكس او كاري على جوج ناقص 4 اكس ايكغيك ناقص اف. هادي سي لا فونكسيون لا كونستون او فونكسيون دو ايكغيك. حيت ان علاش ان حيت ان لا ديري فاش درنا لانتيغرال ان ايكغيك راه لا كونستون بالنسبه لهاد لانتيغرال هذا، ماشي درنا لا فونكسيون دو ايكغيك. هنا باش نلقاو او بي توتالمون خصنا نقلبو على هاد ليكسبرسيون ديال اف لي ايكغيك شحال كتساوي. هانتوما كتشوفوا معايا ونتخوف اف لي ايكغيك شنو غادي نديرو. غادي نخدمو لا غولاسيون دو. ها هي لا غولاسيون دو كيما كتشوفوا هنايا، اف لي ايكغيك كتساوي موان لا ديريفي او بي على ايكغيك. كيما كتعرفوا ان لي دوني ديجا عندنا اف لي ايكغيك اش كتساوي ايكغيك زائد 4 اكس. هذيك ا مبقاش ا، حيت حنا باش تكون اف، باش لا كونديسيون تكون اف ديريفي دو او بي خصها تكون ا كتساوي موان 4. انا عوضت ديك ا عوضتها بموان 4 وعطاتني ايكغيك بلس 4 اكس. غادي ناخدو ديك او بي القديمه غادي نديرو لها لا ديريفي ديالها. ها هي او بي الا درنا لا ديريفي ديالها شنو غتعطينا؟ لا ديريفي ديالها بارابور ايكغيك. كيف تشوفوا هنا ناقص 3 اكس او كاري على جوج سي زيرو. هنا اش غتبقى ليا؟ هنا اكس كونستون بارابور ا ايكغيك غادي تبقى ليا موان 4 اكس، وهنايا عندنا موان لا ديريفي دو اف على ايكغيك، حيت هاد اف ديبون دو ايكغيك. مزيان. الوغ ملي غنديرو الحساب هنايا اش غادي نلقاو؟ الا درتو الحساب هنا ايكغيك زائد 4 اكس كتساوي 4 اكس بلس اف ايكغيك. الا درتو 4 اكس غتمشي غتبقى لي ايكغيك. دونك اف لي ايكغيك اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا لانتيغرال ديال اكر دي اكس. هادي لا ديريفي باش نلقاو اف هي لانتيغرال. الوغ دونك ايكغيك غتساوي ليا ايكغيك دو على جوج زائد لا كونستون. هاد لا كونستون بحال قلتي كديبون واحد عدد. الوغ لا غولاسيون 3 دوفيان ديك او بي اللي شتي هاي هاد لا غولاسيون دوفيان هي شنو كتولي في الاخر؟ كتولي موان 3 اكس او كاري موان 4 اكس موان ايكغيك اس 2 على جوج موان كا. هاد موان ايكغيك هي هاديك في الايكغيك اللي لقيناها عوضناها هي هادي. دابا غادي نمشيو لا تخوازيام كيسيون. قالك لقاو لو طرافاي، قالك لو طرافاي دو او دو ا اف. كما كتعرفوا ان في الباك شنو قريتو في الباك كتقراو ان الشغل ديال واحد القوه كيساوي ناقص لا ديفيرونس ديال الانرجي بوتونسييل. كما كتشوفوا هنايا عندنا دي او بي ها هو عندنا. دونك هنا ديتا او بي قالك حيت دو بوزيسيون، يعني او بي بوزيسيون او moins OP au position A. Nous avons une A 1 sur 3 et O 0 0. غادي نديرو غادي نعوضو هنا، غادي نعوضو هاد كلها نعوضو هنا. الا كان هنا O 0 0 غتبقى ليا K. هنايا الا عوضنا ب A شنو غيبقى ليا؟ 3 على جوج. هنايا 4 4000 و 3. غادي تعوضو كل اكس. هنا اكس غتعوضها اكس لي ا تعوضها بواحد و ايكغيك لي ا غتعوضها بثلاثة. دونك غادي نلقاو بلا الشغل ديال او ا لو طرافاي ديال او ا فيغ ا او ا
الا ديروا فورس اف غتلقاو 27 على جوج. هذه هي الوحده ديال لو طرافاي ديال لا فورس. وكنتمنى يعجبكم هاد لابارتي 2، ومن بعد غادي ندوزو ان شاء الله الى من حاجه ما فهمتوش شي حاجه صيفطوا لي ميساج. لابارتي 3 غنديرو ان شاء الله اكزرسيس 3 باش ما يجيناش الفيديو طويل.